بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. خاوتي، حطينا الخرفان هذا من قبيل ودرناها بضحكه، قلناها خرفان تاع 200. جماعة حسبت صح 200. انتم حاسبين ال 200 هذه ارواح برك ولعب 200، اي 200 مليون، اي 200 خدمة حياتك كل ما عرف لا تلمها. انا ضحكوا برك يا جماعه، وش بيكم؟ هذا كي نبيع لك خروف ب 200، هذا تاع 200 انا ما نبيعوش، والله ما نبيعو تاع 200. نشدو ليا، نشدو لنعاجي. هادو خرفان اخاوتي تاع تفحال قد الحال، خرفان زينين تاع تفحال ما شاء الله. بصح ماشي كاين واحد قال لي السوق في الشاش والسوق نطاح والسوق كذا، فالسوق ولا غير نسامو خير من هنا خويا. السوق راه مسوموني خير من السومه اللي سمتوني هنا في التليفون. وبصح نذكر تاع التليفون لاني راني نبيع في التليفون، نذكر جديد. زيد نزيدك في السوق ثاني تاع اليوم، السومه تاع اليوم، نذكر تاع التليفون. خرفان اخوتي الله يبارك. جماعة اللي يقول ما المفصل راح يزيد لك المفصل، الصحبة ما هذا المفصل، هذا ركبتي قد ركبتي تقول المفصل. خاف ربي، صدر خروف مازال، خروف مازال سنة الحليب، خروف كيما هكذا واش تحوس؟ الله يبارك ليك، كيما هذه ما تعجبش؟ شوف الله يبارك، شوف الكرش اللي تخرج الخروفة، ها الله يبارك. خرفان خاوتي ما شاء الله، خرفان تاع تفحال ما شاء الله. القاصد مرحبا وفي امان الله وحفظه. وما تقلقوش يا جماعه، ماشي اي حاجة تجي ما تقلقوا وتتعمر وبالتالي تربح الذنوب. لا لا، تطيح الهضرة وتطيح وتسب فينا. يدي والله العظيم نقول لك ربي يهديك ونقول لك الله يسامحك، روح برك، الله يهديك برك. هذا مكان انا والله ما نذيك، درتها بضحكه كما قالها بورقيبه، درنا كلمة بتنا في ظليمه، ودرتها بضحكه عشينا في السبه. ها يا خاوتي، اللي حاجته فيهم مرحبا وفي امان الله وحفظه.